السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا علي محمد، أخصائي تمريض وحاصل على البورد الأمريكي النكليكس. في الفيديو اللي فات من فيديوهات سلسلة الطريق لأمريكا من البداية اتكلمنا عن ازاي تعمل اكاونت على بيرسون فيو وتحجز لامتحان النكليكس. لو مسمعتش الفيديو لازم ترجع تسمعه علشان تكمل معايا. فيديو النهاردة هنتكلم عن خطوات الحصول على تأشيرة الهند علشان تروح تمتحن النكليكس والأوراق المطلوبة وازاي تحجز طيران وفندق. أول حاجة علشان تحصل على تأشيرة الهند من مصر، لأن أغلب الدول بتقدر تعملها أونلاين، إنما في مصر محتاجين نقدم عليها الأول في موقع السفارة ونعمل أبليكيشن. الخطوة الأولى بتفتح موقع سفارة دولة الهند في مصر علشان تعمل أبليكيشن عليه، علشان هتحتاجه لما تروح السفارة، وده موقع السفارة وهسيبهولكم أسفل الفيديو في الوصف. لما بتفتح الموقع بتختار كونسلر أو الخدمات القنصلية وتجيب أبليكيشن فورمز، وبعدها بتختار فيزا أبليكيشن فورم. بيتفتح لك الصفحة دي، بنختار Regular أو Paper Visa Application. بيظهر لك صفحة Online Visa Application، وهنا هتدخل المعلومات بتاعتك. أول حاجة الدولة اللي انت فيها، وتاني حاجة السفارة هتلاقيها ظهرت إيجيبت كايرو. تالت حاجة الجنسية بتاعتك، هنا هنختار إيجيبت. بعدها هتدخل تاريخ ميلادك وتحتها الإيميل وتعيد دخوله مرة تانية. هنا بيقولك الميعاد المتوقع للوصول. شوف انت هتروح قبل الامتحان بقد ايه، مثلا يومين قبل تاريخ الامتحان. بعد كده نوع الفيزا، هتختار الانتري فيزا، وفي ممكن انت لو حابب تختار فيزا السياحة. شوف انت محتاج ايه. فيزا السياحة بتبقى اغلى من الانتري فيزا، وتبقى مدتها حوالي 3 شهور، انما الانتري فيزا هي مدتها لمدة شهر. في الانتري فيزا دي فيزا دخول وارخص حاجة لينا. هيقولك البيربوس بتاعها، دخل اللي فيها الاكس ميوزك، وتدخل الكلمة اللي في الصورة وبعدها تعمل كونتينيو. هندخل تاني صفحة، ودي فيها المعلومات بتاعتك، الاسم وتاريخ الميلاد ورقم الباسبور وغيره. هتلاقي فوق حاجة اسمها Temporary Application ID، وده رقم الملف بتاعك. احفظه عندك علشان لو ما كملتش التسجيل دلوقتي أو في وقت التسجيل ترجع تكمله بالرقم ده. هندخل في السيرنيم اسمك الأول، والجيفن نيم اسمك بالكامل زي الباسبور. مش هتعلم على المربع ده إلا لو اسمك اتغير قبل كده. وبعدها تاريخ الميلاد ودولة الميلاد والرقم القومي والديانة. وفي خانة Visible Identification Marks دخل No، واختار Educational Qualification خليها Post Graduate. وآخر سؤال في الجزء الأول بيقولك الجنسية بتاعتك دي أخدتها بالولادة ولا تم تجنيسك، هتختار By Birth. تاني خانة وهي معلومات الباسبورت بتاعك، هتدخل رقم الباسبور ومكان الإصدار وتاريخ الإصدار وتاريخ الانتهاء. وآخر حاجة هتعلم على نو، وده لو مش معاك أي باسبور تاني أو جنسية تانية. وبعدها هتدوس Save and Continue. الصفحة اللي بعدها ودي فيها معلومات السكن ورقم الموبايل والإيميل ومعلومات العائلة. هتدخل عنوان السكن والدولة والرمز البريدي، هاته من جوجل عادي. وفي الآخر هتعلم على سيم أدريس. هندخل دلوقتي على الفاميلي ديتيلز. أول حاجة هي معلومات الأب، هتدخل اسمه والجنسية بتاعته ومكان الميلاد، وبعدها نفس الكلام بيانات الأم. تالت خانة دي بتاعت الحالة الاجتماعية، لو انت متزوج أو متزوجة هتدخل بيانات الزوج أو الزوجة. وهتعلم على نو إن الأجداد مش باكستانيين، خلي بالك وانت هناك علشان هما بيكرهوا الباكستانيين جدا. رابع خانة ودي بقى معلومات الوظيفة، دخل مكان العمل. هو هنا الكلام ده روتيني، بس انت دخل مكان عملك علشان مطلوب في الورق HR letter أو بيان حالة وظيفية. وتكتب رقم الموبايل أي رقم، وبعدها الباست اوكيوبيشن خليها student، وعلم على نو في حوار الجيش ده. وبعدها دوس save and continue. الصفحة دي من الابليكيشن، ودي معلومات الفيزا أو التأشيرة. أول حاجة بيقولك مدة التأشيرة بالشهر، اكتب 1، ولو عايز أكتر اكتب، بس هو في الغالب هيديك مدة الامتحان بس. تاني حاجة عدد مرات الدخول، هتلاقيها سنجل مش متعددة. وهنا هتدخل تاريخ بداية السفر اللي هو في expected date of journey. وفي port of arrival in India هتدخل مكان الوصول أو المدينة اللي هتروح ليها، مثلا مومباي، وبرضه الخروج من نفس المكان. الخانة التانية دي لو كنت حصلت على تأشيرة سابقة، هنا هتدخل نو. واللي بعدها لو كان ليك طلب زيارة أو تمديد فيزا واترفض هتدخل نو برضه. في خانة ال other information بيقولك في آخر 10 سنوات ايه الدول اللي زرتها. أنا هنا هكتب نو أو إن إيه، بس أنت دخل بياناتك لو كنت زرت دول. الخانة اللي بعدها بيقولك أنت زرت دول الاتحاد الآسيوي آخر 3 سنوات، هتدخل نو. آخر خانة وهي الريفرنس، وهنا هيقولك مكان الإقامة في الهند.
انت ممكن تكتب بيانات الفندق اللي انت هتنزل فيه، هاته من جوجل مثلا او من حجز الفندق. اخر حاجة دي عايزين الاسم او المرجع اللي يرجعوا لك ليه في بلدك. هنا هتدخل الاخ مثلا والعنوان ورقم الهاتف، وبعدها تدوس سيف اند كونتينيو. الصفحة دي بيشوف لو عندك سجل جنائي مثلا أو اترفضت من دخول دول بما فيهم الهند. علم على كل حاجة نو، وبعدها علم على اسمك من تحت ودوس سيف. هنا خطوة رفع صورة شخصية، لازم تكون صورة حديثة ليك. بتدوس أبلود فوتو وهيجيلك الصورة وتقصها وتظبطها وبعدين تدوس سيف. آخر حاجة في الابليكيشن محتاج منك ترفع ورق، وهنا مش هنحتاج نرفع غير ورقتين وهما الباسبور، تعملوا PDF أول صفحتين. وتاني حاجة ملف هسيبلك الرابط بتاعه في وصف الفيديو، وهتطبع الورقة دي بتاعته وتكتب بياناتك وتصورها سكانر أو تعملها PDF وترفعها. وبعدها هتعلم على I have verified دي وتدوس confirm. كده خلصنا الابليكيشن. هيديلك الابليكيشن بتاعك PDF بالصورة اللي انت حطيتها في النص كده، هتطبعه وتحت تمضي عليه زي الباسبور كده، وهتروح في السفارة إن شاء الله تقدمه. نيجي بقى إيه هي الأوراق المطلوبة علشان تاخدها في السفارة معاك مع الابليكيشن. أول حاجة في الورق اللي هتاخده معاك هو الابليكيشن اللي انت عملته على الموقع، هتطبعه وتاخده معاك. تاني حاجة هما صورتين بخلفية بيضة حديثة 4:6. تالت حاجة حجز الامتحان الإيميل اللي وصلك، هتطبعه PDF وتاخد الصورة معاك. رابع حاجة هو حجز طيران مؤكد أو غير مؤكد عادي، وهشرح لك دلوقتي ازاي تعمل حجز طيران. خامس حاجة هتعمل حجز فندق تقدر تجيبه من موقع booking.com، وهشرح لك ازاي برضو. رقم 6 الباسبور بتاعك، ويكون فيه على الأقل 6 شهور صلاحية، وتصوروا نسختين للاحتياط. رقم 7 البنك ستيتمنت أو كشف حساب بنكي، هتاخده معاك من البنك بالإنجليزي، هتروح تطلعه حتى لو كشف حساب من فيزة مرتبات بتاعتك لمدة 6 شهور، وسيب بس عليها على الأقل مرتب. رقم 8 وآخر حاجة هو ال HR letter أو بيان حالة وظيفية إنجليزي، ولو بيطلع عندك من المكان عملك عربي عادي مفيش مشكلة، ترجمه انت من غير أي مكاتب ترجمة، حط الاتنين مع بعض. بعدها هتاخد معاك مبلغ التأشيرة أو الفيزا حوالي 5000 جنيه كاش وقت تصوير الفيديو، انت تبقى عامل حسابك بالزيادة. هتروح السفارة وتدفع الفلوس وتسلم الورق والباسبور وهتبصم هناك، وبعدها هيقولك 5 أيام أو أسبوع وتيجي تاخد الباسبور. معلومة مهمة بس، وقت الاستلام من بعد الساعة 12 ظهرا علشان انت متروحش بدري على الفاضي وتقعد تنتظر. كده خلصنا الأوراق المطلوبة للتأشيرة والمبلغ وعملنا الفيزا ابليكيشن فورم. نيجي بقى لحجز الطيران، وفي نوعين من حجز الطيران، في حجز مؤكد وده بتدفع فلوسه على طول وبيطلع لك حجز نهائي، وفي حجز غير مؤكد وده في مواقع كتير بتعمله. هنستعمل هنا موقع مصر للطيران، وفيه تقدر تعمل حجز طيران غير مؤكد وما تدفعش فلوس. أول حاجة هنفتح جوجل ونجيب موقع مصر للطيران، بعدها هتختار المطار اللي هتسافر منه، مثلا مطار القاهرة الدولي، هتدخل المدينة اللي هتسافر ليها مثلا مومباي، والمطار قريب جدا من السنتر بتاع الامتحان والفنادق. هتختار تاريخ المغادرة والوصول وبعدها درجة الحجز وندوس على السهم ده. بعدها بتختار ميعاد الرحلة وتكمل بياناتك ورقم الباسبور، وهيظهر لك المبلغ للذهاب والعودة. متقلقش لو كبير المبلغ مفيش مشكلة، انت كده مش هتدفع دلوقتي، وده اسمه حجز غير مؤكد. بعدها بتكمل البيانات بتاعتك، هتوصل لمرحلة الدفع، هتختار فيها الدفع عن طريق فوري، هيجيلك كود كده وبعدها الحجز بتطبعه ومش بتدفع الكود ده خلاص. كده معناه احنا حجزنا الطيران، وده كده بيتلغي لو ما دفعتش بعدها ب24 ساعة. نيجي بقى لحجز الفندق، انت ممكن برضو تحجز فندق عن طريق موقع booking.com، وبتختار المواعيد وتعلم على إلغاء مجاني وبدون دفعة مسبقة. كده مش هتدفع غير عند الوصول، وبعد ما تحجز هيوصل لك تأكيد حجز الفندق، اطبعه وتقدر تلغيه بعد كده لو عايز تحجز فندق قريب من مركز الامتحان وتقعد تطلع على الريفيوهات. تقدر بعد كده تحجز طيران انت من مصر للطيران، او تشوف احسن العروض مثلا على ابليكيشن ويجو وتحجز مباشر او ترانزيت بنفسك بدون مكاتب. ومن بوكينج ان شاء الله تقدر تحجز فندق للايام اللي هتقعدها. هقولك معلومة مهمة وانت بتحجز الفندق، اليوم عندهم في الفندق من الساعة 12 ظهرا علشان تعمل تشيك ان، والخروج بعدها بساعتين. يعني انت لو هتوصل الصبح مثلا يوم 11 لازم تبقى حاجز يوم 10 في الفندق، او تنتظر لغاية الساعة 12 الظهر علشان تدخل.
وكمان لو العودة مثلا يوم 13 بالليل لازم تخرج من الفندق 12 الظهر أو تحجز اليوم اللي بعده في الفندق. الفيديو الجاي إن شاء الله هيبقى فيه تجربة السفر لمومباي وعنوان الفندق اللي نزلت فيه وإيه أنواع الغرف وتعمل إيه يوم الامتحان وشكل الامتحان وهتاخد إيه معاك وكل التجربة. ما تنساش تعمل اشتراك في القناة وتعمل لايك للفيديو وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. ووصف الفيديو هتلاقي جروب التليجرام الخاص بينا وكمان قناة لرفع الملفات وفيديوهات ومصادر المذاكرة. دمتم في أمان الله.